شالوم شالوم كبراتها تلتنا كامل عالم زلهم زي كاب كبرون انترناشنال بوسيليك مينستري زي محلالف 4 شمنت بغتايو زي بير تمسكن يكون لومي نخال اي جيزي نخال اي كفال بستماساسالر استمتيناكم علينا زحالف اوان كم زرعنايو سلمتين نحجي كنسمعو وي كنزارولن كنسبكون كل مهرون وي كل مهرون ديبلنا الزبل إلى رئينا نيرنا مالتي እግዚአብሔር አምላክ ተመስገን ይሁን በተመሳሳለ ርዕሲ ሎምን ኻል አይክፋል ዊን መጽና ለና ዝሓለፈ እዋን ኣዝዩ ሰፊሕ ዝኾነ ሓሳብ ርኢና ከም ዝነበርና ነጥቢ ኣዝዩ ብዙሕ ነጥቢ ግን ጮሚቕና ኢና ኣቕሪብናልኩም ሎሚ ዊን በተመሳሳለ መጠን ኣዝዩ ሰፊሕ ዝኾነ ነጥብታት እዩ ኣዝዩ ሰፊሕ ዝኾነ ኣርእስታት እዩ እዚ ኣብ ባይብል ስኩል ተማሃርናዮ መኻፀሚቕና ነቕርቦ ዘለና ነገር ስለ ዝኾነ بستخالكم متن فلو كتقولنا تسفان قبر مالتي جابير تمسكن يكون نمتوي حسب كخولنا مأنتان انتهي لنيرنا بزعبا حقي اندينا نزارب زلنا حقي سلمتين لان حقي كنسمعن كنزاربن كل مهرون ويكا كنزمرو لنزيبلنا كنبل كلنا بمسارتي إلا نيرنا زحلفة حدا كنرد أزلنا حقي كاب أملاخن بأملاخني حقي بأملاخن كاب أملاخن زمتسي ኣብ ገለገለ ሰብ ናይ ምርዳእ ሕጊ ሓድሽ ኪዳን መምሃራን ወይ ሓድሽ ኪዳን ናይ ፀጋ መምሃራን ክምህሩ ከለው ቶታሊ ካብ ኣምላኽ ከም ዘይመፀ ገይሮም ዝርድእዎ ሰባት ኣለዉ ከም መምሃራን ኣይኮንኩን ድብል ኣለኹ እቲ ህዝቢ ከምኡ ዓይነት ገይሩ ይርዳእ ከምኡ ግን ኣይኮነን እቲ ልክዕ እንታይ እዩ ሕጊ ካብ ኣምላኽ ዝመፀ ግን ንምንታይ ዕላማ ይመፅኡ እንድሕር ኢልና ግን ኣብቲ ዕላማ ዝመፀሉ ንሓጢኣት ከፍልጥ እዩ እዚ ሕጊ ኣብ ቶራህ ዝብል ካብተን ሙሴ ዝፀሓፈን 5 ወይ ፔንታቶክ ተባሂለን ዘለዋ ኤን እብሉ ገለ መምሃራን ካ ላይ ካብ ዘፈጥረት ጋር ሚልክያስ ዘሎ ኢሎም ኣብ ዝክልተ ክፋል ወይ ኣብ ዝክልተ ሓሳብ ዝተኸፋፈለ ሓሳብ ኣሎ ማለት ይኹን ዳ እምበር ክንሪኦ ከለና መጽሓፍ ቅዱስ ክሪኤና ከሎ ኣብ ነህምያ ምዕራፍ 9 ኢልና ቁጥር 4 ኢልና ነርና ሕጊ ካብ ኣምላኽን በኣምላኽን ቅዱስ ምዃኑ فقال أملاخ مخانو حسب أملاخ مخانو إذا خا ندك إسرائيل استوهبه بيد موسى أبزت 14 كاب قطر حرس كاب شد شذر الحرارينا ندك إسرائيل ممرحي خون بقاتولون كوتشولون نعون تجيرون تركي كوتشر له مو بوخا برخز زبلنا بهوتهم كمتس إيدي يمشي يكون ده أمبر الحقيقين كفتش مو زخاله والحليلة كسرحه ويكفتش مو زخاله والحليلة كاب ليك كان جميرو كسب حزبي زلوا كابتن علي سكاب تحت زلوا موسيقى بعلو انجزارسو استقبلوا لايت حقي ايدو زبصحه فصم كوين خير يخدم تايلا محرت املاخ يخوش فلزقل سي مسواتي بعمل سقر مسواتي زقربه السي اقل مغزابير كقربه زخل امبر بحق السب بعلو بلاي جزار صدق كلمه املاخ صدق املاخ تجي كل برخت استباهله خاب برخت كورس كم زيك إلى نرجع مالتي حجي مبار زي إتي مبقس زي تحلف وان حزنا زنبرنا مبقس خوينو لو موين كابتن زي تحلف وان بزحنا تجلسنايو حجوين ناو أي كلمة لسنا نكتسنا خنكيلنا مالت جابير أملاح تمسكنا حجي حدك نجر كنرد أزلنا حكي بمسرته دك إسرائيل توهبي إلى نيرنا دك إسرائيل توهبي الزين دك إسرائيل انحرات خويبو أنا نسختكم كأحزابنا أما نقولنا مشان تزارب تجرينيا إسرائيلاوي اللخو أي كبلناني مالتي كلها هنا تزارب تجرينيا أحزابنا عليت أحزابنا حجي بمسرته سي اتحق بعلوس نعين عهم أي فلك أناني نعين عهم كن حق ولو ويكات حقي فتشنا برخت كن عتولوين أي توهبنا استوهبهم ينازع حلف وان كيفنا نيرنا بمسرة مصحف قدس كسارب كله أبو رومي نعرف شعات قطر 4 يلوزلو حقين حقاقاتن دك إسرائيل بقى كننت نعومي أقولت نعومي إلو أول سبوق يلصحف لنا سلازي أحزاب ده بخميل لنا نبانا زيناي برخت أملاخ برخت أبراهام نبيوتنا بتشين دحراينا تسفى نيرو نا أبراهام إجابير أملاخ مزيلو أحزاب بقى خم مخنيات كبار خو يميلو مالت برخت بأبراهام دي خالص ክርስቶስ ካብዘር አብርሃም ስለዞ ዝማለት ካብዘር ዝወፀ መኒ ክርስቶስ ስለዝኾነ ብክርስቶስ ምክንያት ኢና አንስኻትኩም ናብቲ ናይ እግዚአብሔር በረኸት ናይ ሓድሽ ኪዳን ስርዓት ክንኣቱ ከይልና ናይ ሕጋጋት ፈፂምና ንሕና
نقبره هندل نخلينا نبهج نخونينا جن إجابيرنا عناوين أي شرع أتحققنا عناوين أي فلت أناني سلزي نعين عقوم أملاخ أربنا زق عليه أبكر مجابير تقبلنا زرخبنا له أبكر مجابير موجود زرخبنا له مني ندحرنا كريستوسي سلزي كريستوس سلزقنا انتهينا نقبر زلنا ندحرنا نتي جمار دمدامن زقنا كريستوس نعينا خل مهر زلنا نعينا خل مهر زلنا نعينا خل سوق زلنا نعينا خل زمر زلنا سلزينا كنزمرلن كنسمعن كنمهرن وي كنمهرلن زي بلا إلا حقي نزارب زلنا مالت مغنياتو مصحف قدس حدا كابتي نعنا إلو دسرعو وي سلازي كونه مصحف قدس إفس معرف كلته الزاربنا له نسخاتكم إلو رحوات زنبركم بزي أملاخ زنبركم إلنا له ريهم رحواتنا نيرنا بزي أملاخنا نيرنا بزي تسفينا نيرنا تايدا تبركاس قدر 10 4 إفس معرف كلته أتوم رحوات زنبركم بخرستس حجيجين كربكم ريهم نعين عقوم لأتونا نبزي بركة كريستوس بكريستوس مخنيات نحنا بركة نقبل الزلنا نحنا أحزاب عائلة أملاخ نبهللو ولد أملاخ نبهللو زخالنا بكريستوس مخنيات زابير تمسكنا سلازي بقى زين دحر أخوينو حق لا انتايو دحرنا هذا كابتن خنقط إلى من دي بنازلنا حجي سوات بزي مئزازم ديرمو ويكا بزي مئزازم زمصة قطع أخوينو خاك كمص زخالي زابير بؤو نعو حقاقات فتشيمهم نبقعات ويكا نبت برخات كأتو ليخونسي اتحق بعلو حتى زفلت اتحق بعلو قلت كايزري نحق بمولو فتشيمو خاك المكزابير كقوم زخالي يلا مغنياتو مصحف قدس يقوم معرف كل تقوط 10 تايلو بمولو حقاقات فتشيموس حنت زي فتشمسي انتي خونا له عماتي ويكا حاتاتنيا بان نابت برخات كاياتوني لتبرخات قطمو تيقن بزلش فريسيل كخف بطعم كبير بمولو شديشميتن 20 يركاس حنت مسبس بزلو فريسيل ايزو مخان زماويخا ايسرا كان سرائخا مخنياتو فريسكا يدو بلاكا زلو زي قبركايو زي وعركايو زي حدركايو كل 5 قبركاين كم زبدلكاين كم عمز كاين اوصر سلازي بزلو حق فريسكا الله مالك سلازي غامبار حقي نسبات صدقهم كريم زي كونسي حتاتهم كريم دمصي قصيخا ناب كروسوس كم صانا زمصي علامو سنتاي ناب كروسوس اي خلنيلو زلحخ بالسب حيلو خود عام خود امو مخنيات خلو دي المخنيات كان لمنتاي بزموت منفس نيغزابير كتخبريت خليخ اوريلي زغبر كغبر اقل مغزابير تقبالنت يبركان اوريدي منفس كان ملتو سلزغون يا منفس يا ادم هيوانغو بهيوت قصيله عامتات كو 900 غلنكو قصير 35 غصو انتي لا منفسي ني ادم سلزموت جين بقى ادم موت تباهل يغطل جين يرو عدم قصير جين خنير اجي تمس املاخ زنبرو حبرت تمس املاخ زنبرو ركب السي منفستي مايتو سلازي بزي زموت منفسنا املاخ تسمريت خنيخا بزي زموت منفس لاملاخ تخبريت خليخا اغزابير تمسكن يكون سلازي بقى از حجزي تخغبرنا خيلو ناب كنيني خطونا خيلو ناب كنيني راي كون اتحت مركم كصمدنا خيلو مالتي ازي ابغالاتيا معرف 3 قطر 24 كرينا خيلنا سلازي خايل بامنت من تخنصدقسي ناب كروسوس كبصحنا اتحقي قصعنا خونا حاله قصع خوين نابي كبصنا علامه جن زحق قصع يدبل زلو نمنتاي ناب كروسوس كبصنا سلازدلي اخيلي كاتو قسكو لخص داي لي جبر كان لي غرالو لك شدشميت 20 كل تنسقاب شدشم 23 كتفصمو مالك اي كيده تبركاس كده خاطبصح فتي ما تبس حنت مسبركاس بالبوملو اسكم دي فصم كاي خابلك حجي قصيعو نابي خبل انس ايخلني انس عقمي يبلين الكا تخيكا بتستود الكنا يسرح مسكل اميكا بوقت عرف دوكتبل اكزابير حسن بعلو تحقس تخون ماشي قصيعو ناب كروسس كطمتك ايكلني اي عقمي يبلين بقعتي يبلين الكا نكروسس كتمت يقبرك مالتي وتعيسنا حمشن املت مسمصقنا دقيم تحت قصعي ايكونان كروسس مسمصق دقيم تحت قصعي ايكونان بحقي كلمه ازز
بحق خنمالانس حقكات بمفصم أبقى مجزابير كقرب نجزابير فقد نجزابير حسب وين يكون إذا خنا حسب الزلنا مخنيات بعلو تأكل مجيء حقينا زحلف وانت لا لتيلنا مخنياتو كل صحفات بزعبين زاربا إلو بعلو بيت يسوع كريستوس بزع كريستوس زاربا نيران إلا نيرنا حجي أبزين تيجي هيدو كريستوس تيجي ليش سلزلو إتأمن زولة لمني كريستوسي كريستوس مسجت أسي حجز فايدة يقولون حج بفتام لك المجزابير كتقرب باي تغنيها كيف ما زخم توتالي يلن ديو بعلو انقطع بقى خم بيت كفلتك زمصي نام كريستوس كم تاكا ولا كريستوس كم تن زمصي ازي يلو حجين او اتي بحكم تصدقنا زول ولا اسرائيلانك امنت بهال مصي صار مالتي مني كريستوس يسوسي كريستوس زمصي لكن بحقي فتي الناس ابقى المجزابير برخص زبال كنقبلينا دبل سبات وين تقبلنتي بلوم دي بلوم مغنيات انتي ندحر رايلا زي ملوم مغنيات كريستوس بعل سيزمت ابنت كيمصت نحنا نتا كتجهز له امنت نتصبنا تعصينا يلو ها اتحت حق تحلينا نبرنا حلينا نير تحقسي نابتخيل حلوك شعوب قصعو اب املاخ نصاكا امنت مس مصقين 25 امنت مس مصقنا دجيم تحت قصع يكون دجيم تحت حقي يتقطع الولاد حقي دجيم تحت حقي ايكونا 26 بأمنت بيسوس كريستوس كلاتكم ولد أملاخيكم كلاتكم بخريستوس يسوس حدائكم أمو بزي أهود ويترعوي يلبون بزي باريا ويتشواي يلبون بزي تبعتاي وأنستاي يلبون أي قرمكم بزي سي مثل لا يدبهالي بكريستوس غنسي والد ودي يدبهالي ولن أبزي أهودي ويكا إسرائيلاوي وأهزاب يدبهالي ولن حال اللي نقر نعم زبر خد كتعاتو بكريستوس مخان أتي زكرنا دين زخبل نقرالو أتي زخبل نتايو نحر رأينا أنس لاي بحكي كخيدة أنسي بناتي نقر كخيدة أنا بتي كريستوس بكريستوس يكونسي تايلا بحكاكات بفتي مسك لكن المجزابير كقربين نحر رأيك بعلو نتاي مالتي أتحت مرقم مخان مالتي أتحت مرقم دو مبال مالي نتي مرقم دبحسي هاي كم تصباي نتي مرقم دبحسي ويلكم هي كم قبال مالتي مصحف قدس كزار كله خمزيلو معرف سلسته قالات معرف سلسته زلقو قطر 10 سلسة 10 4 نحنا يدو نتستشفى منفس بأمنت كنقبلو اتبرخت أبراهام وين ها بيسوس كريستوس نظام انت كخولسي أبزا فترة زعتو تسفى إجزابير أملاح بخريستوس كيرو برختنا أحزاب كخول نعينا عخومن كلتانت مسقبرة أب عنتيتي زسكال زبلة رقومي تتعيفو علمو كريستوس من تانا مرقم كوينو كان مرقم حق خاتي شاهد أنا حجي ريخم مرقم دي بحال نيرو جين أكننا كنا همن نتي كابت مرقم حقي بعد كريستوس يستشاهد أنا عادي قلنا مالت بدو ما عادي قلنا كاو حرا أوتينا كاو نتس أوتينا أتحت مرقم أتحت قولينا من تانكينا خول أي أنا سي إن حرائنا كين كيد كي إدناخا أنس بحقاكات من ذلك خيري عند حرائي كاخا أماني أم مرقم أي أتوني مرقم أي ملكتوني يبعلو جيم أم مرقم كأتو خيري إزيا قطر 10 تادلا كالاتي معرف سلسة قطر 10 تادلا جابير تمسكين يكون نفس وكف سيلو نتا مصحف حق تصحي زلو كله كغبرو زي تصنع رقم يكون إلو تعزيزي أبي أمني بولي كلا سرعة هنا نتيجة شميتين 20 كنت نسقب 20 سلسة 20 كنت نسقب 20 سلسة زلسي نعود يفتح مزبلة رقم يكون إلو تصحي فيه أريهم رقم يكون إلو تصحي فيه قصل حج خلتنا مسبلة زبط صحف يمو إلو أتوم كاب جبري حجي زوبلو كلهم أرتحت مرقميهم حجي سي تسأل كاس أنا بجبري نعم لك حقوسي أبقى المجزاء بهم بلا يجزع سي سرح تقبلنا تكركبه
الكاز تلعب كلا سعسي شعاع فتصون كوين كتقرب سلدي تخل كتقوم خاص سلدي تخل بعلى خاسي عم فنتر مأتاوي بعلى خاص عم تحت مرقم كتخون فقاعد مهابي حج أماني بزيع مخنياتو عم تحت مرقم زعت ولا مرقم زبهال كله لا أمانة أملكتني مرقم زبهال مرقمنا انتهى بيلو قد ما بيلنا انتهينا نيرنا كم مرقم حقي أو تشينا نت أو تشينا لنا نمرقم عم عنش الصقيل ويلنا لنا حيل مرقم توقع بكريستوس يسوس تايلا تيكم نتي كريستوس صرح السرح نتي كريستوس ودع عيو نعو قديفكا بعليك قبرين أملاك حقوسي لبالكالا ساعات كده شعا جيركا أنا أملاك حقوسي سلدي تغل فوتشو كان كان مجزابير كتقرب سلدي تغل سلازي بعلخا عم فنترى أتحت مرقم تأتو على مالتي أمان بعد بزي مخينات أتحت مرقم كأتو يخلي سلازي بار أمو أجزابير ده أنا عين عخوم انتايو حاسيو نحرقينه بفتم أجزابير نعين عخوم دهبنا كريستوسي نحنا أيفتنا عندنا ولا خفتنا تبلا مودكت رأينا عنها تقبل الله تفضل ين أزيم إسرائيلوان رأي ولدنت نعم توهبه كدنت نعم توهبه أقول بلت نعم توهبه حقاقات نعم توهبه فتينا مكويم ديم سلاسيات أي كانوا أو كان بمعت مسواتي أب عمل حنسا درجة هكا ليك كان حجوم قرب بعد ليك كان كاب سل رأس خامس وقت قرب كبيني مالتي نعم ناخد حقوق سيكاسي كنت حسبه خماني بالكا سلازيكو مصحف قدس زارب كله ماتيوس معرف سلسة بود سمركو وديد بله بود سمركو ودي ويكا ماتيوس معرف 10 شوعات وترشيدشين دحلارينه بود سمركو ودي ريهم نبيات هي سمرون بقى زخونه مصوم انا املاخ غلغل له ابودي كيلان سرعت ليك كان هون كان ويكا قلقال املاخ نبيات كونوا استفعل عينت اغلغل زحزو ناملاخ حقس ويكا حدا جن انكو ودي املاخ السبعلو نجزابير ربو حقسو لب زعرفه سلازين با بود سمركو بود تحقسكم عليك قد تتركم بود تحقسكم سلازي انا نسخاتكم ناملاخ حقسو إلنا حسبنا لسعسي بعنا أبتحت مركم إنا نأتوسلنا سلازي كان مفتانسي انتينا نبل لنا ليه مفتانو ويل إجابير سمسكن يخون بعلوين قالت معرف حمشة قطري 4 عند حراري إنا ينتهيلو أتم بحقي كتصدقوا اتدلو كاكروسس تفليهم كابصقا خوليكم كغبل أي أنس بعدك تصدقه بعدي يا قنو እግዚአብሔር ናቲ ጽድቅ ሒዘክ ቀርበ ልበልኩም ለሳዓሲ እንታ ክትገብሩኹም ብጣዕሚ ዝገ ካብ ክርስቶስ ተፈሊኹም ኣሎ ምክንያቱ እግዚአብሔር ተቀበሎ ክርስቶስ እምበር ንዓይና ዓኹም ላይ ኮን ተቀቢልና ኣነ ንስኻትኩም ተቀበልና ብመን ብክርስቶስ ተቀቢልና ንሕና ብርእስና ይኮንና ብክርስቶስ ኢና ስለዚ ብርእሰይ ልበለ ሳዓሲ ቀጥታ ካብ ክርስቶስ ተፈሊሎ ካብ ጸጋ ከወዲቆሎ أتنا عين عهم كليلنا دلو بقى حاتياتنا ودكتنا دخامنا كيرأي زجمرة ودا أملاخ حجون درأي لنا زلو ليك كان كوينو أب سماي زلو أبي منا يبو تقميت زلو حجز درأي لنا زلو سي السبع علو كاو سفلي خلاخ مالك عجي أنا ساعتكم تواس أن أنت إبنا لعلي جيرنا نتتسق على كريستوس يسوس نتجمارن دم دخل بعد ودا أملاخ نقوم بتمات إذا مالت نقوم بتمات مالت نعو السود زخنو السخاء سل زخن كايا بزع كريستوس مسبق منفسه بيدو بلا بتصح هناك جزلا طعم خاء بالبيت رفت بزع كريستوس مسبقا بزع كريستوس ممهرن بزع كريستوس مزمارن لكريستوس يكون كان زمر دلغا بزع جزار سخاء خاص زمر دلغا إذا مالت كريستوس سل رأسه يلو سل دي متسه رومي معرفش دش خاق وتر حد سك 10 دولار رأي نرأسي إلي سلزي مسألة نعوي إلي سلزي مسألة نعينا أخوم إلي سلزي مسألة سلزي بزع كريستوس مخان مزرع مالسي بكريستوس خون الكان سلزي رزقها تزارب على خمارتي إجابير تمسكن يخون بزع ما كريستوس مزرع بسي بزع رزقها خان تزارب دلخا كريستوس لسريح ودي حجة أبي من أملاخ نزاله زوجة سرحة سرحين نعينا أخون برختي بمولو
ስራሕ መስቀል ኣብ ሰርቲፊኬት ተማሃርኩም ክሳብ 9 ዝኾኑ ነጥብታት ተማሂርና ነርና ክሳብ 9 ብክርስቶስ ተቀዲስካ ኢኻ ብክርስቶስ ጸዲቅካ ኢኻ ብክርስቶስ ተባሪክካ ኢኻ ብክርስቶስ ርእሲ ኢኻ ብክርስቶስ ካህን ኢኻ ብመንግድ ብ ኣላታ ብርእሲ ኣይኮንኩም ብርእሶም ኣይኮንኩም ተላ ብክርስቶስ ስለዚ ምንጭና ንዓይና ዓኹምን መኒ ክርስቶስ ስለ ዝኾነ ብክርስቶስ ዝኾነና ነገር ስለ ዝኾነ ክርስቶስ ዘይብሉ ነገር ኩሉ ኣምላኽ ኣይቕበሎን እግዚአብሔር ኣምላኽ ኣይቕበሎን ዝቕበሎ እግዚአብሔር ኣምላኽ ብተላታ ብክርስቶስ ተላታ ብክርስቶስ ኣገልግሎትና ብክርስቶስ ተኮይኑ ቃልና ብክርስቶስ ተኮይኑ እንበልዑ ሰተይ ብክርስቶስ ተኮይኑ እንገብሮ ዘበለ ብክርስቶስ ተኮይኑ ኩሉ እንታይ ይኸውን ተቐባልነት ኣለዎ ክርስቶስ ዘይብላ ግን ተቐባልነት የብል ብርእስና ስለ ዝኸውን ዘሎ ማለት ስለዚ ኣዝዩ ብዙሕ ነጥብታት እዩ እግዚአብሔር ዝተመስገነ ይኹን ኣገልገልቲ ኣምላኽ ከዓ ስለ ዘለው ንዕውን ኣልጊቦም ክኸድዮም እግዚአብሔር ኣምላኽ ይመስገን ቀጥታ ሕጂ ናብ ፓስተር ማሞ ኢና ክንከይድ ማለት ጎይታ ይመስገን ሻሎም ፓስተር አሜን ሻሎም ሻሎም ፓስተር ብለስድ ሻሎም ፓስተር ምራው ፓስተር ገባር ክብርን እግዚአብሔር ይኹን ብጣዕሚ ተመሲጠ እግዚአብሔር ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን እንታዩ ካብዚ ዝብሎ ፀንሐ ፓስተር መንሲ አንዲ ክኸይድ እቲ ሕጊ በቀዳማይ እውን ዘራርበሉ ነርና እቲ ሕጊ ስለምንታይ እቲ ሕጊ ክንሰብኮ ክንዝምሮ ዘይግባአና ወይ ድማ ንምንታይ ከምዚ ዓንተ ወይ ድበሎ ፓስተር ሕጊ መን ይውፅኦ እግዚአብሔር ባዕሉ እንታይ ይርኢ ነይረስ እግዚአብሔር ሲ ሄዋን ኃጢአት ምስ ወደቐት ኣብ ኃጢአት ምስ ወደቑ እንታይ ኢልዎ ካብ ጓልጓልካ ተወሊደስ ከድሕነኪ ምሽ ተወሊደስ ከድሕነኪ ሓደ ቃል ኣለዋ እንታይ ድብል መዓስ ዘርብ ዘይገድስ ግን ተወሊደ ከድሕነኪ ድብል ሕጂ ቀጥታ ንምንታይ ክርስቶስ ሽዑ ዓመት ፅንታል ንምንታይ ለዚ ኩሉ ዓመት እሞ ድማ ኣብ መንጎ ሕጊ መፅዩ ክንደይ ዋጋ ክፊሉ ዳ ክርስቶስ መፅዩ ንዝብል ኦልሬዲ እዚ ክንሪኦ ፀናሕና ሕጊ ማለት ሓደ ከፍልጠካ ድመፀ ነገር እዩ ከፍልጠካ እንታይ እዩ ከምደይ ትኽእል ከቢድ ምዃኑ ካብ ዓቕምኻ ንላዕሊ ምዃኑ ብድሕሪኡ ድመፀ ክርስቶስ ከዓ ንዕኡ ሰሪሕ ድመፀ ክርስቶስ ከዓ ክቡር ምዃኑ ቀሊል ነገር ኣቕሊልልካሲ ግን ዓብ ነገር ከም ዘቕልለልካ ሲረስሊ ክትሕዞ ከምዚ ምሽ እንታይ ይብሉ ብመከራ ዝሓለፈት ህይወት ኣብ ግዜ ዕረፍታ ወይ ድማ መቐረት የብሉን ብመከራ ተሓሊፉ ህይወት ክመራ ክፈላሰፉ ከለዉ ማለት እዩ ብመከራ ተሓሊፋሲ ሓደ ህይወት ሽዑር ተስተማቑረ እያ ህይወትኒ ብመከራ ተሓሊፋ እያ ተስተማቑሮ ዝብል ሕጂ እዚ ሕጊ እንዳክገብር ይመፅኡ ወላ ብቀዳማይ ተዛርበና ሕጂ እውን ንብሎ ዘለና ከቢድ ምዃኑ ዘይከኣል ምዃኑ ሰባት እሱ ክኽእልዎ ከም ዘይክእሉ ክኽእሉ የተኢሎም ከዓ ብሙሉ ፐርፌክት ኮይኖም ክፍፅምዎ ከም ዝኽእሉ ኩሉ ከዓ ክፍፅሙ ከዓ ከም ዘይክእሉ ከዓ ፍሉጥ እዩ ሓንቲ ከማ እንተተጋጊዮም ሱ ብሙሉ ከም ዝተጋገየ እዩ ስለዚ ሓንቲ ከዓ ኣይኮነትን ገማዝ ሓንቲ ከማን ክገብሩስ ኣይከኣልኒ ሰብሲ ሓንቲ ከማን ክገብር ኣይክእል እትረፍ ሓንቲ ክትጎድሎ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ስለዝኾነ ድማ እቲ ሕጊ ወይ ድማ የነፃፅሮ ሕግን ፀጋሲ ብዛዕባ ሕግን ፀጋሲ ብዛዕባ ሓደ ዝርዝር ድዛረቡ እንታይ እሱ እቲ ሕጊ ሞት እዩ እቲ ፀጋ ወይ ድማ ክርስቶስ ከዓ ህይወት እዩ ስለዚ እዚ ሕጊ ይብለና ኣሎ እንታይ ከቢድ እዩ ኣይከኣልኒ እሞ ደኣ ንኸምኡ ተኮይኑ ንምንታይ ኣድለየ ተልና ከምዚ ዓንተ ክብሎ ፀንሐ መእተዊ ግን ክኾነና እዩ ምክንያቱ እግዚአብሔር እዚ ሕጊ ከምዚ ዓንተ ይድበልክኹም ከምዚ ከሰላስሎ ከለኹ ድመፀለይ እግዚአብሔር ሲ ካብ ጓልጓል ከተወሊዱ ከድሕነካ ይኽብል ከሎስ ንምንታይ ሽዑ ንሽዑ ሕግን ገለንከ የምፀ ክርስቶስ መፅኡ ዘይገብረት ስራሕ ኣዋዲ ቃስ ቅልል ዝበለ እዩ ምክንያቱ ኣዋህቦኦም ቀሊል ነይሩ ኣዳምን ህዋንን ኣብ ውዱእ ስራሕ እዩ እግዚአብሔር ኣቐሚጥዎም ኣብ ውዱእ ኤደን ገነት ፐርፌክት ሰሪሑ ጎደሎ ዘይብላ ኮፍ ኣቢሉ ሕጂ ወላ ሓንቲ ፃዕሪ ስለዘይገበሩ ናቶም ነገር ወላ ሓንቲ ስለዘየለ ወይ ድማ ዝተሰምዖም ነገር ስለዘየለ ኩሉ ሙሉእ ስለዝኾነስ ጃስት እግዚአብሔር ክኸውኑ ከማን ተመንዮም በቲ ሰይጣን ዘመፆ ንእሽተይ ምትላልሲ ሄዋን ክትታለልሲ እኽልቲ ኮይኑ ተረኺቡ ምክንያቱ ኣይረኣየትን ወላ ሓንቲ ነገር ስለዘይረኣየ መፅኡ እግዚአብሔር ስኸምኡ ኮይኑ ክኾን ማለት እዩ እቲ ዝተገበረ ሙሉእ ዝኾነ ኣብ ዕረፍቲ የእትዎም ኣብ ሙሉእ ዝፈጠራ እግዚአብሔር ስኒ ኩሉ ዝገበረላ እግዚአብሔር ፍቃድ ድሃባ እግዚአብሔር ሲ እንጆይ ክትገብሮ እንዳስተማቐረት ብዕረፍቲ ባሂልዋ ክትነብሮ
حالفاس بتا سيطان زمزان إيشتي تنكل انتا كوينو تتاليلا سلازي لك بتناتهم بتلالكا متي كريستوس متي لو أدحنا بلوم لايف تزغطل كعني انتا يخول مالتو يقلهم كمزي مش حدد ودا حفتام تغوينو جلس يرو دحنا جوخ دحن تتواهيلو صباح جيجا قبر نعو دحن معناتو أبو ماتيو مكينا دي تجاج ويس ودي سوري كندي كفل يخيل حجي اتدخفل له جنزب مخانو اتجاجي ودلو خاني عبي جيجا مخان أيستمعورم معناتو أبو تاجبر له يشوفنا له سو صباح أهجاجيو أبو ماتيو شوفني أبو له يا حجي እግዚአብሔር ሕጊ خانا بسب زوجو ومخ كبيد مخان دافلت أنكم زولهم نمنتايو كاستماقر ولهم أيناي كريستوس يوت نخريستوس يوت كاستماقرو اتحقو كبيد مخانو خفلطو له كم زي كلو خفلطو له زي كال مخانو خفلطو له سو حدا سمعتي موزي حقي كتفصمو تخل دي خمسة حدا قلقاله حدا غنتايلو وي بري نور وي امنتي نوره له بري مسوعة تقرفسي وي بري نور وي دمو امنتي نوره له حجي انتايو بامنتي نادحنا تيلناسي اب سرح يدليني سرح تخوينا اني بوق تحرر بعلي كان ليك الله مالتي حجي እግዚአብሔር مصي خنا حدا سب اوكي مزغل تفصمو تخل ديخا ولا كم نور ما دعي على بزحت سبات اليوم من له واو ما نخلو بقى خمزي كيلنا يو كريستنا نملالس زلنا يم دوسدو ما نخلو هو مسلا زي قال كاين كريستوس يكون دخل كريستوس بابا انس بوق يكون كن زي قبرس بوق يكون كن الله هو ما نم بوق يكون معناته اتحقسي ما نم كغبرس ايترخبن حقي كون ما حتم كفتح كمان اب سما دي ترخبن ما حتم بفتحسي اب سما كمان ايترخبن اما الاخت سيترخبن اود سبي ترف أوج قد سب أفتم بوت عند بالو perfect بالو ملأت خمان أنت ما حدا متخفت حس أي ترهون حدا ما حدا متخفت حس ترهون كريستوس تراه سلازي حق خاصك في الصمو أي كأني أمو دي كان نبدي كان أتوجد كريستوس على إنا نبدلنا كريستوس نتاجره نتي دي كان حقي ويدما نتي حدأتك خريز مز حقي نتي ودكتك خريز مز حقي نتي بقعت كم دي بالك خريز مز حقسي أنت باستر بلونه كريستوس مز تاجره وديو سو أب كريستوس أتو أبي أفتو perfect دخانة أفتو ودو دخانة أفتي ولا حنتي إن كان زي ترخو كريستوس مالتي كله خاف دشافنا يسوع كريستوس أبرومي حوار بقولس أبرومي شو عت تايلو أبرومي شو عت مجرشتا كاب إسران 4 كم بقى كاب إسران 3 جناخي أب أكلاتي مس حق منفس زواجع نبتي أب أكلاتي زلوا حق حاجات أبيلون زمارخ إني كلا حقي ريال له يوا أنا مقدر سب كاب زينا يموت سجامم كوني كدحناني حجي أي كأله حدا أوش تخيلسي حقسي ده تجبره زدولي يكون زي اللي خبره بقى أبزيد اللي خركب يجبره له نعم لخ بقولتها يسوع كريستوس سبحات يقولنا أمبرسي أنا بعلي بحسابي نحق أملاخ بسجاجنا حق حاجة أجزاء له نحق أجزابك خبر كود اللي له أجزابك حق سو كود اللي له يتسعر كله قد ترى خبص ترى أخو ويك أبوتها ترى خو قاسيلوس أبي أو وجقتي أب حاجة أب كفأت أب ديما إزاز رخبة يوقف أنا استايخ قبريله مخنياته تحقي بتعرف بفلسفة إنه بتمرته بيرفكت بمخان زرقوا بمحتاج دومته ويكا كسعره أكعلم أنت تقرب شعو عب معرف شو ما أنت غيدو بعد هوري باولس عب معرف شو عتينا على بوبس إحنا متشرشتا أم معرف شو ما أنت شعو أم بعرف حجنا تم بخرصة زلوا كنا نيبلو مني لا عتيوان حاجة تايم أتحقي كجبرو إلى دتصعر صدق كجبرو إلى دتصعر نجابر محقوس كجبرو إلى دتصعر كله سي أنا كجبرو كني أبي يركب كل شيء أو ودك أبي يركب أب حاجة أبي يركب أب دكون بوتا إجابير أبدي كبر البوتا يركب جميل أتدو ده كريستوس مخان مسفلت كوجنيلو أتبغى كريستوس زخانس حد كنا نيد بعريم حدش فطرته مخديانته السنة جيروي وديو ويبلنا እግዚአብሔር አምላክ ተመስገን ይሁን ስለዚህ ሕጊ እንታይልና ለና ሕግን ጸጋን ስኒ ብዛዕባ ሰብ ዝዛረቡ ኮይኖም ሕጊ ገመናይ ሰብ ዝዝርዝርዩ ጸጋ ከዓኒ ምሕረት አምላክ ዘርኢ ሕጊ እንታይ የርእካ ጉደለትካ
ودكتك سلازي نزيو حق مسفخ يدلينا دو هيدلينا حق كنسو تسبيخنا يدا ودكتنا ندي خرينا ودكت سبكو اخري زي مخالكو اخريكا حق خقبري الكا تسعيركا حدا شدي شميتين قالنا يكون تعسرت تزازات كمان ستفتصم دوي اي كعلني واي كعلني እግዚአብሔር ስኒ ቀደም ቅዱስ እኮ እንከን ዘይብሉ ቅዱስ አምላኽ ሲ አየና ይሰብዩ ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ፐርፌክት ኾው እቲ እግዚአብሔር ዝሓረዮ ሙሴ ከማን እኮ እግዚአብሔር ታይዶ ገጸይ ተሪኢኻንስ ክትመውት ኢኻ ገጸይ ተሪኢንኻ እኮ ኢሉ እግዚአብሔር እኮ ሓሪዎ እግዚአብሔር እኮ መሪፅዎ ሙሴ ማለት እኮ ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ሞገስ ዝረኸበ እኮ ሙሴ ማለት እኮ እስራኤል ከውፆም ካብ ግብፂ እግዚአብሔር ሓሪዩ ኣብ ቁጥቋጥ ተገሊፁ ንዓውፃዮም ዝተባሃለ እኮ ሙሴ ማለት እኮ ወዲ 2 ዓመት ክመውት ዝግብኦ ብዙሓት ናቱ መሳቱ ክሞቱ ከሎ ብምሕረት ኣምላኽ ህይወት ዝዘርአ እኳ ሙሴ ማለት ኣምዳ ፈርዖን ኣብቶም ሕጊ ዝወፀሉ ዝዓበየ ማለት እኳ እዚ ሙሴ ዝግን ገጽ ኣምላኽ ክርኢ ብቑዕ ኮይኑ ይተረኸበ ስለዚ ታይልዎ ንዓይ ገጽ ተሪኢኻንስ ክትመውት ኢኻ ምክንያቱ ገጽ እግዚአብሔር ታዩ ፍጹም ቅዱስ ዝኾነ ከዓ ክሪኦ ኣለዎን እግዚአብሔር ፍጹም ቅዱስ ዝኾነ ከዓ ማንም ኣብ ሰብ ኣይተረኸበን ስለዚ ክርስቶስ እንታይ ኮይኑ ፍጹም ቅዱስ ኮይኑ ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ተራእዩ ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ከዓ ተራእይልና ኣንሕና ከዓኒ ኣብ ውሽጢ ክርስቶስ ኮይና ሕጂ ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ጠጠው ንኽእል ብቕዓት ረኺብና ብኽእለትና ኣይኮነ ብግብርና ኣይኮነ ብስራሕና ኣይኮነ ብምንታይ ደኣ በቲ ክርስቶስ ዝገበሮ ምክንያቱ እቲ ሕጊ ተገይርዎ ክርስቶስ ወዲኡ ሰብ ስጋ ዝለበሰ ግን ነዚ ሕጊ ዝኽፍፅሞ ዝኽእል የለን ስለዚ በቀደማይ ውን ተዛረብናልዩ ሕጂውን ደጊምና ንዛረበሉ ዘለና እዚ ሕጊ እንታይ ከርእየካ ይመፅዩ ሓጢያት ከም ዘይትኽእል ዜሮ ምዃንካ ከርኢ ይመፅዩ ስለዚ በዚ ኣጋጣሚ እዚኣ ትሰምዑ ዘለኹም እሞ ክርስቶስ ንምርኣይ እቲ ሕጊ የድሊ እቲ ሕጊ ከዓ ንምንታይ የድሊ እሞ ሓጢያት ደርኢ ተኾንስ ንምንታይ የድሊ ዜሮ ምዃንካ በዓኻ ብሓደ ሰብ ብኽእለቱ ንእግዚአብሔር ከኽብሮ ኣይክእልኒ ስለ ዝጾመ ንእግዚአብሔር ክሕጉሶ ኣይክእልኒ ስለ ቆሎ ዝበልዐ ስለ ጎቦ ዝወፀ ስለ 40 መዓልትን ዓውለን ዝጾመ እግዚአብሔር ከኽብሮን በቃ ባህ ከብሎን ኣይክእልኒ እግዚአብሔር በዚ ኣይሕጎስኒ እግዚአብሔር በዚ ከምደ ይሕጎስ ንእስራኤላውያን ኮይልዎም ብምንታይ ዝጾሙ ጨንቆም ትቆድለይ ዝኩሉ ናባጊዕ ትስውእለይ ኣነ ደይኮንኩም ፈጢረየን ናተይ ደይኮናን ምድሪ ምልኣታን ኮ ናተይ ኢሉ እግዚአብሔር በዚ ባሃይብለንን ኢሉ እግዚአብሔር ስኒ ብሕሩድ ባሃይብሎ ስለ ዘንከራረና ባሃይብሎ ሓመድ ስለ ዝመሰልና ባሃይብሎ ስለ ፀበቕና ባሃይብሎ እሱ ይኮነ ንእግዚአብሔር ዝሕጉሶ ሓደ ሕጋጋቱ ድፍፅም ሕጋጋቱ እቲ ዝወፁ ሕጋጋት ፈፂሙ ፐርፌክት ኮይኑ ዝርከብ ካብ ሰብ ከዓኒ ስለ ዝፀሙ ከዓኒ እዚ ሕጋጋት እዚ ፐርፌክት ዝኾን ከዓኒ ቅድሚ ሕጂ ማይነበረን ንድሕሪ ሕጂ እውን ኣይክህሉን ምክንያቱ እዚ ሕጊ እዚ ፐርፌክት ዝኾኑ እንተዝርከቡ ነይሮም በዓል ሙሴ ምተረኸቡ ነይሮም مش كمتي أبرأ يوحنس إذا ما حتى مزفتح مستبعلس كاب سبعي رخم كم يجي رخركب بمحرات أملاخ تمريته بعل موسى بعل أبراهام بعلكو قال كلام كأدخلوا جزابير أديك إسو بعلو قال كلام أتي جزابير بوقع يكونن قال كلام كما حال مس جزابير أين بقعت له نعدم حتى أتكو أريد بدوم يدل ስለዚ እኮ እግዚአብሔር ኩለትኮ ኢየሱስ ክርስቶስ ንባዕሉ ካብ ማርያም ደምን ስጋን ክወስድ ብቑዕ ኣይኮነን ናይ ማርያም ደምን ስጋን ንክርስቶስ ብቑዕ ኣይኮነን ጥራሕ ደስ ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ዘቕርብ እቲ ደም እቲ ፈሲሱስ ሰይጣን ወይ ሓጢአት ዝስዕር ኣይኮነን ኦልሬዲ ኣብቲ ደም ይደሎ ህይወት ኣይና ህይወት ናይ ኣዳም ሞት ህይወት ኣብያሎ ኣብቲ ደም ስለዚ ካብ ማርያም ከማን ክወስድ እግዚአብሔር ባዕሉ ኣዳልዩ ደምን ስጋን ኣዳልዩ ኣምፅዎን ኣብዚ ምድሪ ክርስቶስ ከዓኒ በቲ ዝተዳለወሉ ንጹር ደም ሒዙ እሱ ከዓ እንከን ከይተረኸቦ ፍጹም ሰብ ኮይኑ ከዓኒ ኣብ መስቀል ሓጥእ ኮይንልና ማለት እዩ ሓጥእ ኮይንልና ድማ ናትና ሓጢአት ወሲዱ ከዓ እገርመኩም ፅድቂ ሂቡ ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ክረኣይ ጌርና ስለዚ ኢና ሕጊ ክሰብኽ እየ ዝብል ሕጊ ክሰሚዕ እየ ዝብል ሲ እሞ ይወድኣዮ እሞ ክገብሮ ከብቑዕ ድዩ እዚ ኩሉ ሕጊ ስለዚ እንታይ ኣትይዎ كجبر زي قال إخبار كأوريدي خمسة خلو سب بقع خم ديكونه سب خلت كم ديقول كرئيو كخبام توسي بقع زخانة كريستوس كعاد تدالي كهاب ده حلوسي تقدر شكانة بقع زي كونه كتسعرسي واجد خفن أنت قد شكاخة تزر أنت قد شكاخة السنة سمعها تصفى تقولت أبز مدري دبزح أمانة تصفى أوريد تدلو أنت إذا سمعي حق ده سمع ويلخا كنت أفيخا أنت دخوم أنت قال كسمعنا وعلس كبرت عكأنه نجزابير كفكر عكأنه نجزابير بهيلو خنبر عكأنه كروسوس مويت له خلوا مالك سلازم
نحن بذا أقاطع مزجن انتينا نبلد لنا كريستوس ودي لكم أب كريستوس أتو أب كريستوس متاو نجزابير مسماري إجزابير بحد بلا بخريستوسي بجبرتاتنا يكونن بسرحنا يكونن أين يبوع سرح يبلنا سبسي بملكه وي بقالت حريد ما تيكونن إجزابير بحزب بلو إذا سمر ودي دبلا حدا كريستوسي سو أب كريستوس كوينكم اتحجي أو تفتسمي سو تصدقهم أوجو باهلكم تملالسوا أمنا يزل ألم ولد أملاخ أتوم تزاربو خاني نشبات سمعت بح زبل كاني ازي هوت ازي عيني كريستوس زبل هوت كريستوس زبل مزمور كريستوس معناته كريستوس راح نغزابير كاب زفانو خنا عنقود خد كريستوس راح يلب اغزابير تركتا اغزابير كهرو مدخل كمزي دقنا ودي قالت هونيس بقى يسمبدي معناته ودي سلازخونه شعت ورح تشكمكو سلازخونه ناتي أكل دمي سلازخونه سو እግዚአብሔር ከዓ ልቡ ካብ ዝፋኑ ከተስኦ ዝኽእል ባህ ከብሎ ዝኽእል ናትና ኣኽራባት ምስራሕ ኣይኮነን ናትና ታክቲክ ኣይኮነን ታክቲክ ናይ ሰብ ናይ ሄዋን ናይ ኣዳምን ከመን ኣየገርሙ ንእግዚአብሔር ባህ ከብሎ ዝኽእል ካብ ዝፋኑ ዘንቀሳቅሶ ድንን ክብል ዝገብሮ ደሕጉሶ ሓደ ወዱ ስሙር ወደይ ዝበሎ ዘስመረኒ ወደይ ዝበሎ ክርስቶስ እዩ እዚ ክርስቶስ ዝጥራሕ ይስሚርዎ በዚ ክርስቶስ እዚ ናኻ ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ብቑዓት ኮይና ክንርከብ ንኽእል زي أخبركم إليه سخاتكم بروخاتكم واو كبرنا عمله إكزابير استمسكني هو وندرفول بتعمي تشبق جيركي جلستيو واسر حفتي كبرات خاتتنا زي كاب كيبرون انترناشنال بوسليك ميسري زي محلال بقاتا 4 ساعة شو منتي إكزابير يمسكن أبزي حنتي حسا حنت أصخ وكميمو بزي أبينا حتى عرفت كيدنا شو إكزابير يمسكن أب حقي حدكتي كنردع الزلنا حقي حدا سيطان زتقومل زنبر من قديها حقي سيطان تقومل نيرو لمن تايم سيلكم كسي كابي دملص اندحرالكم كساس حوات تدربي لمصحف قدس ابراهيم معرف 15 كسي كامن تايم كاب قلت كايد مص سيطان ازاي جبركا ازاي سرحخا ازاي فصمكا إلو بتحقي املاح كتفصمو يلو شدشم بيتن 22 توابه مغاسخا كتفصمو يكم سفتن كيف تصمك ترفمو سيطان كم من قديرك بقى من قدير غيبو غاي خساك مالتي زي فصمك يملكا اي فصمك كا بقى تخنا بقعت كم زي بالكيريكا بعد تحقي كتفصمو يتقن دها سيطان كا بقى اتي خا مقد سيطان نير مالتي سلازي مصحف قدس كتاب كله قولسي ام معرف كدته كاب 10 15 دولار اندحرارينا ابزي استفصم حدا نغاري كريستوس تسقيل له نحنا مش كريستوس تسقيلنا لنا حق مش كريستوس تسقيل قال ني ادم منفس كاو تسقيل ايغرمكم زربعه اب حد اوان اب على هو مهموت بقطعه عين استفصم مغنيات از مصحف تايد بلدلو اب قولسي معرف كنت 10 بتمقتو مش تقبركم بجبرتي كم موتاز تنسى أملاخ دما مسو تساهم مسو تسايلنا مسو تقبرنا ها مسو خاتسينا أنا نسخاتكم أين برنا كريستوس قال كلهم من ترس زي ما تسألنا لي عنتو نبزل عرسا يقريدو بأبسهم بزي جزر سقاهم ميتكم زنبركم لا أخذكم مسو هيان قبركم جزرت إذني أدى منفس مالتي نعو علم عين عقوم هيان غيرنا مويتنا نيرنا هيان غيرنا اللي عن سواتكم سقاكم ولا لسيام لا منفسهم قيم ميتي مويتكم زنوركم زبلنا دول ودايو لا وسطاو سبي اي وسط منفسنا نعهم غير هيان غيركم ويتاف تقبل كلا ساعات هي وين كلا استسرح حقي كلمه قلتش عمل نعلم مول ويتايس كرسي صالحين وي نعلم مول منفسني ادم قتيل وي نصاوچي وي كريستوس نوسنا سوات هيمصن نعلم مول يمصي تلا استقبلوا زبلوا جن بتي تسرحنا مسقل بالمؤمن كاب كله نصاوچ ريغو بتي لكاكم مصحف قدس اب يوحنس معرف شو من 30 كتنكو ود حران دحراو تشوس بحقو صحرا يبل ريغم وصحرا انديدا اوكي ابزي انت بلنا له بتعم يزغر مالك وصحرك كنسخاسي ان حرا بحق ختخيلي كفتين كس اخيلك باريخون كتخيل مالك نابز حسابي كملس ابزي حجي تايد بللو
نوزل أبسهم يقريلو بأبسهم بزي جزرة السكاهم ميتكم زنوركم نعقدكم يان غيركم سبالة قلت رح 14 زيادة ده نتي بحقاقات زكاو منان زبأسنان زنبري بي تتصحف عدا دمسيسو نو أمسك الشنكيرو أما كما أخل أرحاو ريهم أتي بحقاقات زكاو منان زبأسن سيطان يقاوم نيرو سيطان خصص نيرو سيطان يتصرر نيرو نمداي أي جبر كاين نابله أزي فتسم كاين نابله بقى بوقع يكون كان نابله زمانات مولوسي بس تواقي نايلو بس تتصارير نايل حجيين يلو كريستوس نتي بي تتصحفه تحقاقات مالتي أبي المسيح بتصحوا له بصلات بتصحفوا بمولو خا بكسغاب شدي شميتي قالن كا بقال كا توهيب مالتي بومن زي يጨنقنا نيرو حجيين كريستوس داي أمسك شنكيرو ويل كما خلال رحاو نجم حلق لفن سلطانات طارم قفيفو بقولنا فكرونوكا بقلس استحفروا ريحجي سيطان من قد سيطان تعطي له مالتي بتخكل كريستوس اندحرا ترايكا تخكل كريستوس اندحرا ترديكا كريستوس كم تسرحن كم بفصمت اندحرا برهيلكا سيطان من قد خاط ولو زغل ورحنت يقول مخناتو حق بعلسي كبيني لناكو حق بعلسي كبيني أب ماتوس 23 زولهم سمعوا له نفرشان صدقان ويتاس كريستوس زولي زيهم مبلغهم قالوا له سمعوا من تزب خزارب كله سمعوا وميلو قبروا خايلو جين الساعه ما يقبروني مخناتو كبيني قبروهم لهم قبروا حرايلو قبروهم لهم كله ويتاس كريستوس زقبروا سنه زخوني كره كم لي قبروا فلتي بعلم تمام مهرانكم فرشانكو كو قبروا يكون اليوم جين زاروا مالو يقبلوا لكم مالو ماتيوس على 10 على 20 تنكاكو اتصر اتنصر تخبركم نعنا بايدو كبيدي مالت كنت قبر سايت قميخا نزي خبيتو خونه شخم زخونه مقد سيطان زخونه حقي كريستوس امسك شنكيرو نصخا وطينا مالت እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን ክብራት ተኻተትና بقتا لم حصر عرفت كنكيدنا دحر قرب خا بقتا نملسكم نقصلينا እግዚአብሔር ይመስገን ሰላም كبرات تقاتلتنا دقيمنا تمليسناكم علينا بتي تصنح منفس بتي تصنح ناي تمرتي منفس بو قطعن قصلينا باستر مرهوي ويلكم باستر مرهوي قصيل خا اتبلو بزول خكافلنا مالك ويتاي مسكن ويلكم باستر ثانك يو باستر جبار باستر مامو سلام املاك كريستوس يسوس نعم نبيتكم كلهم تكاتاتلو زلهم سم እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን ካብዛ ሓለፈ ዓርቢ ንቅጽሊና ዘለና ብዛዕባ ሕጊን ንሱኻ ጸጋ ስም እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን ፓስተራት ኢሎሞየም ብዙሕ ተዛሪበሞየም ደጋገሚው ግን ሕጊ ኢልና ዘለና ኩሉ ግዜ ሕጊስ ከጻዓይ መሆኑ ሕጊ ድማኒ በግብርና በኽእለትና ክንፍጽሞ ከምዘይ ንኽእል አዊና ንመሃር ዘለና ክርስቶስ ኢየሱስ ድማኒ ባዕሉ ወዲኡ ድማኒ በቃ ነቲ ዝተወደአ ነገር ተቀቢልና ነቲ ዝተወደአ ነገር አሚና ድማ ነገራትና በቃ ስሙዝ ኮይኑና ቀሊልና ክንከይድ ከም ንኽእል ማለት እዩ ስም እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን ሓደ ከቢድ ሸክምስኒ ተሸከምን ይኻይሉ ሰብ እንድሕር አውሪዱ ደርቢ ኢልካስ እንታይ ገደ ሸካሞ እንደገና ተሸከሞት ኩንታልቲ ኦሬዲስ ካሊ ተሸኪሙ ወይ ካሊ ወዲኡ ወይ ስለዚህ ሕግ ድማኒ በቃ ተቆሪንካ ተአሲርካ ተሸኪምካ በቃ ክትፍጽሞ ክትክእሎ ድማ ክትውዶስ አይትኽእልን ኢኻ ንዓና ግን ዝደስ ዘብል ግን ክርስቶስ ኢየሱስ ወዲኡልና እዩ ስም እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን ንዑስኒ ክስዕሮ ዝኽእል ሓደ ነገር ክመጽ ነይሩ ስለዚህ ዝን ምንታይ ዝመጽይ ቅድሚ ውድቀት ድሕሪ ውድቀት ዝመጽይ ድሕሪ ውድቀት መጽይሞ በአዳምን ብሰንከ አዳምን ሔዋን ድማኒ ኃጢአት መስኮነ ሲኦል ምስተፈጥረ እዚ ሁሉ ነገራት ሰይጣን ካብቲ ዝነበረ ኩሩብ ዝበሃለሉ ምስ እግዚአብሔር ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ዝቀርብ ዝነበረ ካብኡ ምስተደርበየ ንአዳምን ሔዋንን አታሊሉ ታሪክ ኩሉ ንፈልጦ ኢና ግን በዚ ነገር ዝመጽይ ሕጊ ነዚ ሕጊ ግን ወል ሓደ ክስዕሮ ኣይከኣለን ንዑ ክስዕር ተኮይኑ ስኒ ኩሉ ክፍጽሞ ኣለዎ ማለት እዩ ብኩሉ ክፍጽሞ ኣለዎ ሓደ ክፍጽሞ ዝኽእል ግን ካብ ሰማይ ክመጽ ነይሩ ስም እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን ወዲ አምላክ ኢየሱስ ክርስቶስ ካብ ሰማይ ክመጽ ነይሩ ፓስተር ማሙን አንቶ ይትብል ነይራ ካብ ውሉድ ስኒት በቃ አማሲት ዘመን ግን ድሕሪ ዘመን ግን መጽዩ ኣብቲ ናይ እግዚአብሔር ሰዓት ኣብቲ ናይ እግዚአብሔር ግዜ ኩሉ ግዜ እግዚአብሔር ናቱ ካላንደር ኣሎ
ነገራትና አሁን ሕጂ እኮ ዘኪሆነ መስለና ዘይተወደአ መስለና ብዙሕ ነገራት ግን እግዚአብሔር አምላኽ ናተይ ናትካናትኪ ኣብቲ ግዜኡ ናብቲ ሰዓቱን ይገብሮ እዩ ናቱ ካላንደር ኣለዎ ኣብቲ ናቱ ካላንደር እዩ ዝኸውን ነገራት ኣብቲ ናይ እግዚአብሔር ካላንደር ድማኒ ልክዕ ሕጊ ድሕሪ ውድቀት ምስ መፀ ክርስቶስ ድማኒ ኣብቲ ግዜኡ ናብቲ ሰዓቱን ድማ ነዚ ሕጊ እዚ ክስዕሮ ነዚ ሕጊ እዚ ክፍፅሞ መፅኡ ማለት እዩ ስም እግዚአብሔር ተመስገነ ይኹን ክስዕሮ ዝኽእል ሓደ ካብ ሰማይ ዝመፀ ጥራሕ እዩ ነይሩ ሰብ ክስዕሮ ኣይክእልን እዩ ወዲ ሰብ ክስዕሮ ኣይክእልን እዩ ክስዕሮ ዝኽእል ካብ ሰማይ ዝመፀ ወዲ ኣምላኽ ውሉድ እግዚአብሔር ኣምላኽ ወዱ ንሱ መፅኡ ድማኒ ሕጂ ፓስተር ገባር የባኔሩ ኣብ ቆሎሴ 2 ካብ 12 ክሳብ 15 ኣለና ማለት እዩ መፅኡ ነገራት ኩሉ ወዲኡ እዚ ድማ እንታይ ይበሃል ፀጋ ይበሃል እዚ ድማ ፀጋ ክርስቶስ ኢየሱስ መፅኡስ ተሰቂሉ ሞይቱ ተሲኡ ነቲ ሒዝዎ ዝነበረ ስልጣን ኣስተሓፊሩ ገፊፉ ሃሌሉያ ነዚ ኩሉ ነገር ወዲኡ ድማኒ ነቲ ሕጊት መን ስዒርዎ ክርስቶስ ስዒርዎ ፀጋ ብፀጋ ተሳዒሩ እቲ ዘሕዝነካ ግን ክርስቶስ መፅኡ ተሰቂሉ ሞይቱ ተሲኡ ነዚ ነገር ዝፈፂምዎ ከሎ እስቲል ክሳብ ሕጂ ሕጊ ምስባኽ እዩ እስቲል ክሳብ ሕጂ ሕጊ ምዝማር እዩ ዝተወደአ ነገርሲ በቃ ነቲ ሰብ ከምዘይተወደአ ጌርካ ከምዚ ክትገብር ኣለካ ወዮ ብግብርናስ ኣይከኣልናዮም ወዲ ሰብ ዝበሃል ኣይከኣሎን ክርስቶስ ግን ነገራት ኩሉ ተገይርዎ ፈፂምዎ ስም እግዚአብሔር ተመስገነ ይኹን እዚ ብድሕሪ ውድቀት ዝመፀ ክርስቶስ ካብ ሰማይ መፅኡ ድማ ነዚ ነገር እዚ ወዲኡ ካልኣይ ግዜ ምንባብ ኣይድልየናኒ ትጥቕስ ከተንብቦ ትኽእል ኢኹም ሕጂ ፓስተር ገባር የንብቦ ነይሩ ንኩሉ ነገራት ፈፂሙ ወዲኡ ሂቡና ማለት እዩ ነቲ ስልጣናት ኩሉ ድማ ገፊፉ ድማ ኣብ ኣደባባይ ኣስተሓፊሩ ድማ እቲ ስልጣን ወሲድዎ ስም እግዚአብሔር ተመስገነ ይኹን ዝተቐበልዎ ዘበለ ኩሉ ድማ ነዚ ስልጣን እዚ መን ሂብዎ ንዓና ሂብዎና ንዓኻ ሂቡኪ ንዓኺ ሂቡኪ ንዓይ ሂቡና ስም እግዚአብሔር ተመስገነ ይኹን تزحزن كأحد إذا سلطان حيزنا خلنا نفس وقت أمان إذا سلطان إذا حيزو خلنا يدماني تحت حقي نحق نختسم بعدون إجزابير كحجوز تسعر الله زحزنا كمالتي سمك زابير تمسكني هون حق دمان ترينا دمان أنصار سبات زت سبكة مولو زمان سني بعملو زمان كاس كتجبرو زي تخيل سلا زي تخيل دم خريستوس وديو مولو زمان ناس كن جبرو عين خيلينينا سبس خودو عين خيلينيو كم لنيران باسترات عندوي شديشتميتن عسران كلتم كلن إنك تجبر هذا لك ولا شديشتميتن عسران حدا نجارك حنت تتجاجي خاص ندقنا خب حدا ياخد جنب عملو زمان كاس كتفتس ما خطود أي تخيلينها سمك زاوية تمسكنيهم نعيد ما أنا بجبر هوايا شوعات 5 سنة طيب نسخاتكم نتحكي بإذ ملاقته تقبلكم وص أي حلكم وون أي كألكم وون إبلا أي تخالن نتحجز حلوس هاي نبرنو بحكاو إجزابير زمسة بعلم زمسوه ممرح خونا ميلام زمسوه خجبرو خاص أي كألون كريستوس يسوس كنت أينا بزلنا نفسي كريستوس يسوس سني جيرو الكايو جيرو الكيو جيرو اللي فتس إيبل نايس من إجزابير تمسكني أخو عنتو يباستر جباركم وبالنيرو بق أنا عناز تجبر الناس معات نجري زلوا لتسعى بالنيرو نعناز نحن زخنا يا بكريستوس يسوس كهناتهم لنا ولد أملاكهم لنا حدش فتراتهم لنا تفويسكم يهم لنا ما قدهم نغميتن لعلنين لنا نسخاتكم بقى أبي أمان أبو خوفيلكم زل ما عاتي زلنا زت تودع نجر إذا توديو خلقن بقى كم زي تودع من برنا نسو يحزن مالتي اسم زابير تمسكني إذا حق زلماني نيهود انت خبر زمته تحت حقيقة زجبرهم كم نبلنا عنتو اسم زابير تمسكني سلازي قلت يسوس آمين كا بمزرع جن إذا أقل قلت إذا انتايو حقس انتاي نقول له مسلكم حدا نجار expired زخنا مالتي معلتو زودة توديو كاي معلتو كوديو نيرو expired كوينو كريستوس ماتيس حدش نجار expired زي كون نجار زي ودق نجار زي العالم أو زخنا نجار هيبونا بقى فتسيمو زي ودق حدا نجار ندون بلعوي بلعي حدا نجار ندون بلع expired زخنا خندي والحاجة حلفة مقبديو زي 6 ما بعد خد حمل حقها خميس قبرك كجبر الكات سعرمون أنت جبرك حقيقة كيف لتأكل هم زي تخيل مهان كيف لتأكل دخول مهان كيف لتأكل جن ستيل expired كوينو كوي تحقن يهوداوين إسرائيلوين زتوهابه expired دي الوقت زافير سي أبكر مكزافير يلا أنت حقتي نحقها كات كله سنة كريستوس عم مسكل فتسي موصلي سلاخ مالتي جن ستيل نزه حقز نتي expired نابل عنا بعلنا نحمم علينا مالتي أب حمامنا أتو أب شنكتنا أتو أب فرحنا أتو هاليلويا ويجنكتنا فرحنا حمامنا قسلنا كله كريستوس يسوس سنة أب مسكل تغير وي ودي وي فتسيم وينا نبل زال ناس مزارية تمسكنه حق ماني آمنت بمنفس أملاك تمرحنا كاب تكباراتنا
نام مئزاز كريستوس بجبرنا زي كونس مئزاز كريستوس اتمنفس أملاخ نكريستوس تعزيزنا زمزانا منفس أملاخ نمرحينا نحنا بحقي أي نمرحينا نحنا نمرح بتوش تنازله منفس أملاخنا نمرح سم إغزابير تمسكنه نعناس أي ملكتنا نيز حجزي إذا خمزي ملكتنا دماني أبجلاتي لكم 15 شمونته أبرومي له شمونته خب حدا ساعة سلسته دجنا دم أبرومي شمونته 4 رومي شمونته نعناس أي ملكتنا نحنا بمنفس أملاخ إينا نمرح كريستوس يسوس ننتاي نجاراتنا كله فتسيم وصل زخنة نجاراتنا كله ودي وصل زخنة ذات سوينا حقي أي تسمع أيو أي تزمره أي تسبكه بك أبتعها سايت أقربه تخونس بك تحمق نجار ترح يزفلت أكا صبغسي يبلون expired كويني علاتو وديقي تقول قد ما خلتش عامة كريستوس يسوس مسيسني كنا مسرات عالم إغزابير مديبون نبره كنا خلتش عامة مالك كريستوس يسوس مسين تايلوي مسفت أموس إزي expired ديلو أي تقربوا ويلو أبطوس أي تقربوا ستيل جن حجي نس expired زخنا نجار نابل عنا بعلنا نحمل لنا مالتي هذا أمنتي خوينا مالتي نزيد بماني بنتا إذن ناقف سب بفلتات إذن ناقف نكريستوس كتفلت لك تحقي خم expired كم زخنة تحقي أبنت خم زي سرح كتفلت على كمالات اسم إغزابير تمسكنه أنت زي كونه بزح عينت سبكتات يزلو بزح عينت مزامور يزلو نابر سخازت أمتك خفوق نجار ترح زريعة كمالات اسم إغزابير تمسكنه يس كريستوس فويتاي تذكر ماكم دماني إذا حجز سني حقي برخت نمقبال كونه صدقي كم زي كونه كنفلت سنيلو قدمي 430 عامات حق ممسو قدمي حق ممسو سني ابراهام سنه تايكلو بمانو زتلعلس تاخوينو كم صادق رانيرو كم صدق غيرو تقص حق كوينه برنشو ግን በቃ بمأمانو ጥራሕ ነቲ እግዚአብሔር ዝበሎ ውፃ ካብተሃ ዘለኸ ዓዲልዎ ወፂኡ ስም እግዚአብሔር ተመስገነ ይሁን አብርሃም ነርሽም አብርሃም ይልዎ አቦ ብዛሓት ይልዎ ስም እግዚአብሔር بمأمانو بزي حقي سننታይ ኮይኑ በቃ ጻድቅ ኮይኑ ተቆጽሮሉ ይብል ስም እግዚአብሔር ተመስገነ ይሁን بزدماني أب جلاتيا 3:17 خدري تقول لهم كمونا بجلاتيا 3:15 منتلو بزعب أنا أبراهام دماني أبزة فترة 10:11 خمون زة فترة 10:15 شوعت له سم زاهير تمسكنيه سلازي إذا حجز سني بقى بزي ما نحنا مقدرهم كيف بنبنا نيهود زمت إلنا لنا expired زخونة إلنا لنا سم زاهير تمسكنيه نحنا دماني كم زي وكلنا نما تزاربنا لنا اسم እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን ሕጊ በረኸት በአብርሃም ቅድሚ ሕጊ ምምጽኡ ስለዝነበረ ናብ በረኸት ከም ዘይእቱ የርኤና ይድማ ናብ በረኸት ሳይእትወናኒ ሕጊ ይቐጽዓና ጥራሕ ኢልና ኢና ካብ ዓንቶ ይቆም ኢልና ተዘራሪብና ኢና ብዛዕባ እዚ ድማ ኣብ ገላትያ ካብ 3 ካብ 9 ክሳብ 12 ክንርኢ ንኽእል ኢና ማለት እዩ እስም እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን ሓደ ነገር ንሪኦ ድማ ሕጊ ሓደ ጨካን ሰብኣይ እዩ تمرعوس كفتحنا إن بزبالة خوينو بعلنا كابزي مخالنا زتلعلا هب إدو زمتنايو كفو سوايس لازوهنا دقينا أين مرعوانينا هاليليا كريستوس مسيسيني أفاتيحنا يا خابزي حقزي expired راح كوين زي كونس كريستوس أفاتيحنا هاليليا نمنتاي مسكان تمرعينا زمسلدنا برنا مسكاتعي مسكفو راح زرينا مسحمات راح زرينا سم እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን تزحز عندما حجي كريستوس مسيح خابزس ጨካን ሰባይዚ ካብዚ ሓራዲ ቀታሊ ክፉት راح ዘርኤካን ክፉት ዝገብርን ስኒ ተፋቲሕና خلناس ከምዘይ ተፋታሕካ ይምሁሩኻ ሕጂ ድማ ኣለዎ መህራን ማለት ወይ ትምህርትታት ኣሎ ማለት እዩ ስም እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን ስለዚህ ሓወይ ሓፍተይ ከምዚ ጨካን ሰባይዚ ካብዚ ሕጊ ዝብልዎ ከም ዝተፋታሕካ ክርስቶስ መስይሕ ከም ዘፋታሕካ ነፃ ከም ዝወፃኻ ድማኒ ብዛዕባኡ ድማኒ ኣብ ሮሜ 6:17 ንርኢ ንኽእል ኢና ከምኡ ናብ ሮሜ 7:2-4 ከምኡ ድማኒ ኣብ ሮሜ 7:5-8 ንርኢ ኢና ስም እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን ስለዚ ንብል ዘለና ኣሕዋተይ ስም እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን ፓስተራት እውን ኢሎም እዮም እዚ ሕግዚ ስኒ ዋላ ሓንቲ ጽቡቕ ነገር የብሉን ጽቡቕ ነገር ዘለዎ ጸጋ እዩ ጽቡቕ ነገር ዘለዎ ክርስቶስ እዩ እዚ ሕግዚ expired ኮይኑ ቅድሚ 2000 ዓመት እዚ ሕግዚ ክርስቶስ መጽኡ ኣፋቲሕና እዩ ሃሌሉያ بدم تايبرسن تشايتنا دمو أفسيسوس عديقنا كابت حقتس عديقنا اسم እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን
بنصانت كنمالالس منتان كوريعنا خنمالالس منتان انا حرايا خنبل منتان انا زلعلماوي هيوت الله خنبل منتان انا تباركو سبي خنبل منتان انا تفويسه خنبل منتان انا بقى تعويته خنبل منتان انا كاهنيه ولد املاخي صادقي حدش فطرته نعملنا كن اوج منتان زي نغرات زي اب هيوتنا ام نغراتنا كل سم እግዚአብሔር ተመስገነ ይሁን ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታይ ስለዚህ حوي حفتي نزي حجزي اي تسمعيو ابطقون اي تقرب تريكونه كقاتلكان ديغاها خفلطكان كقصعكان تراحيو اذا دمانه اوريدي تفاتيح كايو خاب ክርስቶስ ኢየሱስ اوريدي expired ኮይኒو يلن absolute راحينا نبلو نزننا سم እግዚአብሔር ተመስገነ ይሁን زي اخبلكم دلي سخاتكم بروخات يهم واو كبرنا املاخ وندرفل باستر حوي بويتاي مسكن እግዚአብሔር መስከን በጣም ይዘገርም ነገር ገርካ ገልጽከ አዚ ሰፊው ተማሳሰል ብዝመስል ይንካ ገርመኩም ድማሳሰል ከአይኮነን በጣም ፍልል ያለው አምነስ ፈከፍና ክንገጽ ጸንሐና ማለት ስታሐዚ ብልከ ግን ነፍስ ፈከፍና ክንዛረበው ክንገጽ ጸንሐና አዚ አምነስ ፈከፍ አምነው ዝኾነ ሐሳብ ዘሎ ወይ ማለት እግዚአብሔር ይመስገን ፕሮግራምና አምዕጻውና መወዳእታ ገጽ ይያ ተወስሐንቲ ክተቀሰሞ ለሐርከን ዛዝሚና ማለት ሱ አብጋላታ ምዕራፍ 3 وتر 20 حاله دحرايله باسترات قلت املاخ يلومم كله زي اجين قبل بيس لزلاخا تمكبلاي قالكم انت هيدو غلاته 3 وتر 20 حاله انبا اركسي اتحقدو تسفع املاخ مصارتيو حقم تسفع املاخ مالت صقا ويكا كريستوس ممتع مالتي ازيم لصارريو يا ايفالون هياو قبر زكالو حقي توهيبو انت سخونسي اتتصدقي بحقي كم حق مخونه نير اتتصقم جي اتحقس هياو خقبر خلا ايكون ملصي كم نير تتخونسي اتحقس اخون نيرو كريستوس ممصايم سدلي نيرو جينا يكون هياو قبر زقمص ايكونن الى وتر 20 كتنسعو اتتشفع قنا وتم زعملو بامنه بيسوس كريستوس ما انت كوهابي التصحف نقول له أبتحت حقي وأبتحت حتى عصو وبتعمي زقرم مغنياتو كريستوسي مدمدم تا حقي كريستوسي ناي كل تسفاتات تقللوا ودي وزلو سلازي حقي نفتعمي خصحنا سلازي كن نفتعمي خصحنا زخل بعلو كريستوس سلازي مثلا سلازي اب كريستوس سلازلهم نسكم كلنا يبلكم اب كريستوس سلازلهم حرا وصات حرا بحقي لعنتو نتاينا نيرا يوحنس ما عرف شو انت وتساسا كتن بحقي كريستوس حرا انت حلا وصوس وصا حرا عند حرا كريستوس وصيكم بحق وصات حرا حقنا عين عهم لا ملكتني እግዚአብሔር ይመስገን ፕሮግራምና በዚህ ክንውዲና ማለቲ ክብራት ተኻተልትና እዚ ካብ ኬብሮን ኢንተርናሽናል ፖሊቲክ ሚኒስትሪ ዝመሓላለፍ ቀጥታ 40 ሰዓት 8 እግዚአብሔር ይመስገን እዚ نخلق كفال حزناتكم تقريبنا صنحنا سلامتاي نحقي كنسمعون كل منزارون كل مهرلون كنزمرلون زيبلنا نزبن نخلق كفال بزعتينا لنا ابزغط عربي ساعه 8 بتسمى مساسالي ارسي كنا مخلق ارس خدمه تشكو بنا نسخاتكم برخاتكم شالوم